السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرحبا بكم في قناة Got Idea. Hello everyone, welcome to Got Idea. We are right now in Little Italy, Ortal Avenue and 187th Street in Little Italy, Bronx. نحن الآن نتواجد في Little Italy in Bronx, Ortal Avenue and 187 187. This neighborhood kept together for many years, helping each other to stand like family and become South Bronx since 1960s. هذا الحين تاع ليتل ايطالي الناس متعاونين بعضهم بعض وواقفين كعائلة، وبداية الستينات عاد بدا يتسمى ساوث برونكس. هذا البيزنس اللي انا واقف قدامه سميتو دمون بيتزا، ماشي قديم بزاف، كاين اقدم منه اللي احنا باغيين نشوفه، ولكن هذا في 1976. يس هاي كليات. This business is not that old, it's from 1976, but there is older than this business. Let's move to other one. As you see there is more business over there. Let me San Vincent meat market. It's famous too. It's not that older than the others, but it's old. It's from 1954. had Vincent meat market ده هو يعني famous. هاو كنشوفوا فوقاش 1954، قديم شوية. Italian sauce special choice. اللي هي كان فيش ماركت كونز فيش ماركت. هذا عنده شي 100 عام كيما دايرينو تماك في الباش. كاين اللي ما يديروش هذاك البيكري. كاين بيانكاردي تاع هذا قديم ولكن ما دايرينش الديسبلاي تاعو بوتشر يعني جزار هذاك. next to it مادونيا بيكري since 1918. واو، مادونيا هذا قديم بزاف. هذا البيكري 1918. كيما كتشوفوا قديم. هذا الحي تقريبا الناس جاو هنايا قدام وخلاو البيزنس بالجينيريشن. هذا ماريو ما دايرش تا هو قديم ولكن ما دايرش هذاك الديسبلاي نتاع لاش. there is no display for it. هذه كالابريا بورك ستور. قدامه سيريني كافي. نمشيو نقربوا شويه. هاك الهيئات كاتبه لكم ليتل ايطالي سيجارتس. نقربوا لهذه كالابريا. كالابريا نشوفوا فين دايرين لها ما دايرينش لاج. هذه ليتل ايطالي سيجارت قدام ولكن ما دايرينش. راندازو هذا سي فود ماركت قديم بزاف. هذا متسمي على غالب البيزنس مسمينهم على اسماء ديالهم العائليه. راندازو سي فود قديم. نشوفوا له بريسكا غروسري. ساندرس بريسكا. نقربوا البريسكا حتى هو معروف فيمس. بريسكا فيري فيمس. نشوفوا import European foods. Dominick's. And next to it Dominick's which they serve every Sunday traditional Italian dishes. هذا يعني كل حد كيسيرفي دوك الديش تقليدية نتاع الإيطالي. وشنو هذه قدامه باريسيان كافي. next to Enzo's. نشوفوا له ريستوران إيطاليانو. قدامه هذاك عاود فيمس بزاف ويمكن فايت 5th generation. كيسميتو تاتيل. Tate's Brothers. I don't know if I say it right. Tate's Brothers Deli and Grocery since 1915. There is other one cross street في الكورنر. ها هوك. هذا منذ 1915. Here some pictures of the old generation they serve in this business.
هاد بعض الصور نتاع العائلات اللي مروا بهذا البيزنس، اللي اسسوا هذا البيزنس هذا، يعني 5 جينيراسيون، يعني اجيال، 5 تاع الاجيال. 19 نشوفوا 1950s، نشوفوا وشنو يبيع ليه، تنا نزيدو. this is what he display outside with the prices. هاد الاشياء هادو دار لهم برايسز، ولكن تدخل لداخل راح كيما مسميه هول سيل، يعني تدخل داخل تلقى اثمنه جيده. قديم بزاف 1915 في هذا النيبرهود. نشوفوا غارا كافي اسبريسو ايطاليانو. هنا غادي ناخذ واحد القهوه ونزيدو القدام. كي شنو هذه؟ ريغوليتو ايطاليان ريستورانت. تاع هذا قديم، ولكن للاسف بعض ما كيديروش ديسبلاي نتاع الفوقاش ندارو. موروني باستري شاب دي سيكو برادرز نوفلز، هذا قديم بزاف. هذا ديليلو هذا هو من 1000 يمكن 1925. نتسنى نقربوا لها شويه. This is since 1925 ديليلو. هذه في القنت كاع، في القنت برانس كافي، يعني في الاند نتاع البلاك ديالنا نتاع هاد ليتل ايطالي اللي كتسمى كريسنت افنيو مع اورتر افنيو. هنا تكمل ليتل ايطالي، فيها بلوك، يعني فيها زنقه صغيره حتى لهنا وتكمل. ها هي القهوه خديناها من غورا كافي ايطاليانو اكسبريسو ايطاليانو. We just got a coffee from Gora Cafe and let's go to Little Italy in Manhattan. يلا بنا إلى Little Italy in Manhattan على بركة الله. احنا وصلنا ليتل ايطالي في منهاتن. نقلبوا على الباركين، نهضر لكم شويه على الاستوار ديالها. كيقولوا 1961 ما كانش شي دوله سميتها ايطاليان، كان غير كوليكسيون تاع سمول، يعني ممالك صغيره. في النورث كانت كوميرسيال، كانوا لاباس عليهم بحال روما، ميلان، فلورنس. وفي الصوت في الجنوب كانت من نابولي حتى لسيسيلي. هادو هما الناس اللي جاو هنا، الصوت هما اللي جاو لهنايا واستقروا. وفي السبعينات الاغنياء كانوا مشاو لبيسيسيبي، بعض الفقراء مشاو نيو اورلاندو. حتى التسعينات جات واحد السفينه هنا في نيويورك من إيليس ايلاند قدام ستاتو اوف ليبرتي، هما اللي حطتهم محطه في هذا الحي هذا واستقروا. Most of Italian you see here they come from the south, from the Napoli all the way to Sicily since 1890. كانت حطتهم السفينة في إيليس آيلاند في راها اليوم statue of liberty. The corner there is a church called St. Patrick Cathedral Church, was built 1809, taken down by big fire and rebuilt 1866. هذه تبنات في 1809 وتحرقت ولاو عاود بناوها 1866. قبضوا الباركين بركم جهه اللي بالهيه. السلام عليكم مره اخرى. راح نهضروا كيف ليتل ايطالي اللي جايه في منهاتن. وصلناها في الليل، كنا نقلبوا على الباركين، ويلا نزيدوا ونشوفوا نوريكم ريستورات ونوريكم بزاف صوالح. يلا المهم بقاو معنا حتى الاخر باش تشوفوا اخر يعني وشنو جاي في الحلقه القادمه ان شاء الله الرحمن الرحيم. ديما كملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا شنو جاي الحلقه القادمه. المهم نزيدوا لقدام، وما تنساوش سبسكرايب ولايك وبارطاج ومشاركه. بارك الله فيكم. يلا نزيدوا لقدام على بركه الله. This is Little Italy in Manhattan. We're gonna see it at night. We're gonna see a lot of restaurants and we're gonna talk about it. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you very much. Let's get started. يلا على بركة الله نشوفوا هذه وشنو فانسان. فانسان since 1909. هذه من 1904 عاد باقية ستاندين. نشوفوا الجهة اللي ملهيه كاين ابيرتو ريستورانت بار كانتينا since 1908 من 1908 عاد باقية. نشوفوا نقربوا لهذيك اللي ملهيه ريستوران ايطاليانو. نيكست ريستوران لاميلا since 19
تسنى نقربوا لها 1985 من 1985. هاد البنايه اللي راها فوق حتى هي راها هيستوريك very historical this building. The design and not only this one, lot of it. You see the at top of the window فوق النوافذ هذاك الديزاين هذا قديم. هذه كابري بيزيريا نشوفوا كانت قدامها ريستوران سفيان. شنو هذه دا بينارا سي فود ريستورانت. forgive me, I'm very bad Spanish. the Italian كلمة شوية صعبة. لا بيلا شوفوا دايرين هذاك اللاف هذا فور عيد الحب. الناس كيجيو هنا يسيليبريتين. لونا ريستورانت سابوري قدامها. نشوفوا الجو واعر هنا في الليل. هذه فيرارا كاين واحده اخرى اللي هي هذه قديمه بزاف وفايمس. هذه يعني من بين الثلاثه الاوائل اللي جابوا الاسبريسو. نابولي فيري اولد. يمكن سنة 1903. هذيك بوغيليا تا هي من 1919. قدام نابولي كافي امبرير تو كالم هاوس تا هذا قديم بزاف. لا نونا شوف قاعدين نعيد الحب. القلوبة. وشنو هذه بايسانو مالبري. وشنو قدامها زيا ماريا كحدوه فايمس. الناس الطاليان كيف يعرفوا هذا باليمو. وشنو هذا الليفا very old. very old since 18 يمكن هذه يمكن 18 وشي حاجة. تسنى نشوف قربوا زوم 1892 very old since 1892. Across street from it there is 1892 Ferrara. This one is very famous. Between the first one they brought espresso to US. هادو هما اللي جابوا اسبريسو لأمريكا. عندهم ندخلوا لهم نشربوا قهوه ونكومبيروها مع القهوه اللي شربناها في هذيك كارا برونكس. نشوفوا هنا وشنو كيبيعوا. جيلاتو. هذا جيلاتو داير بحال لاكريم. الملفاي نشوفوا هذا الملفاي داير بحال اللي في المغرب. قربنا نجي نزوميها. ايطاليان نابوليان. غادي نشري وحده بحال هذه ندخل داخل ونشوف. شوف الجوره الليل هذا شو شانت هذا جيلاتو الداخل. وشنو الكيكس هادو فريش. كاين كيديروا حتى تاع العراسات الا بغيت. ها هي نابوليان. حتى ما غادي نشوف شي وحده ودينا بايو نابوليان and buy an espresso. This is an espresso machine they have. هذه هي الاسبريسو ماشين. you can buy one and see make the difference. قهوة بحال the same one in the Bronx in here Manhattan, the same taste. The price Napoleon was delicious. Cost like $5. The cafe espresso was $3.50 in the Bronx. Here was just $3. Let's go outside. Piemonte ravioli قديمة since 1920. قديمة من 1920. في ما مشيت تلقى القلوبة. هاد الريستورانت هي نقربوا لها ونشوفوها. هذه من 1968. هذه زعما بان في التلفاز هذاك ليكرو اللي كيبان له. جروتا ازورا very old since 1908. كي هذه روما كافي روما. it's very old too. كافي روما بومودرو ريستوران. كنت غادي نشري واحد البيتزا من الناس عبالي بيج لاين. هذه فيمس بيتزا برانس بيتزا very famous. نشوفوا هذه بيتزا very very famous. لامباردي هادو
بزاف الناس كيجيو لها هذه فيري فامس. هذه من 1905 since 1905 very famous but no chance to go in. شوفوا هذه بيبي روسا سوشيال، هذه قدامها سيدي بالو. كاين بعض البيزنس they close some they close and the Chinese business is going to take over and some others. This the palace very old since 1925. قديمة هذه من 1925. كاع هاد البيزنسز قدام. المهم خوتي خواتاتي، شكرا على التتبع، على المشاهدة. ابقاو معنا، شوفوا تعرفوا على الفيديو الأخير، وما تنسوش تبارطاجي وكومنتي سبسكرايب شير لايك. بارك الله فيكم، مع السلامة، إلى اللقاء.